السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ اليوم جبتكم المحل ديال الزرابي لانني دايرة واحد الفيديو ديال الزرابي، وبزاف ديال الاخوات قالوا لي لا، ما السيد ما قال ليناش الاثمنه هي هذيك وداك والشرح ما كانش هو هذاك. نزولا عن الطلب ديالكم اخواتاتي، اليوم جيت باش غادي عند المحل باش السيد يعطيكم الاثمنه ديال كل حاجة ويوريكم الجديد في الزرابي، وبقاو معايا ما تمشيو فين. زعما كل حاجة بالثمن ديالها. ودابا بغيتك توقف معايا وتعطيني ديال كل حاجة، تقول لهم الثمن ديالها. بحال الشكل اللي خدينا حنايا. هانتوما البنات كما كتشوفوا الزريبيات يعني اشكال وانواع، والسيد دابا هو اللي غادي يقول لكم الثمن ديال كل حاجة. انا ما كنعرفش في هذا الشيء، ولكن المهم فاش جيت عنده تقديت الله يعمر ليه الدار، عطاني زعما داكشي، عطاني الخاطر وقال لي كل حاجة بالثمن ديالها ليا انا فاش تقديت، وقال لي ها شنو اخر في الزرابي وها شنو اللي مزيانه واللي ما كتشدش الخمله. وحتى نتوما لقيت التساؤلات ديالكم كثيرة بزاف على هذا الشيء هذا، واليوم ها هو السيد هو اللي غادي يقول لكم الثمن ديال كل حاجة. يلا ولدي قول لهم. لا ما تبانش انت. ما كيعرفش هو الثمن صافي. ملال لا لا والو، بالنسبة لك سميتو ها هو وراه هذا كاين هذا السعر. انا خديت هاد 8000 راه غليتو عليا نقص 50 درهم، راه ليا فلوس. عزتو عليا 50 درهم. واش وري لي شوفوا ليا هذا. هانتي شريفه، هذيك انا اللي كنت خديت ب 400 درهم، دابا ولاو ب 350. هذا الشكل هذا اللي خديت انا هو هذا اللون هو هذا. هذه هي اللي خديتها البنات فاش سولتوني عليها بزاف ديك الساعات، انا خديتها ب 400 درهم. دابا السيد فاش سولته قال لي هبطات في الثمن، دارت 350 درهم. وكنشوف الناس في مواقع التواصل الاجتماعي كيسولوا عليهم بزاف وكيقولوا واش كيشدوا الخمله، راه ما كاين لا، وقال لك راه كاينه فيها ديال 150 درهم rouleau تيتقطع هذاك، ولكن كل وحده وكيفاش دايرة qualité ديالها، qualité ديالها. هادشي هذا هو الفرق، وراه الا خديتوها راه ما غتندموش عليها والله العظيم. ماشي انا كندير اشهار المحل، لا، انا غير من التجربة ديالي. انا فاش خديتها والله القسم يعني ساهل باش غادي ما كتجمع لا خمله لا وسخ لا حتى شي حاجة. هذه هي الشكل اللي خديت انا، راه فيها اللوان ديالها، فيها الكرونه. قال لك فيها اللوان، فيها الكرونه، وريهم اللوان. راه فيها ال gris، فيها ال bleu marine. فين هو ال gris ديالها؟ راه ال gris فيها. قال لي فيها ال gris، فيها سميتو هذاك هي ال bleu marine. راه هو ال bleu marine. هو ال bleu marine. وخديت هذا الشكل عاوتاني، هذا هذه هي الثانية اللي خديت، هذيك ديال اسطنبول، هذيك حتى هي زوينة وما كتاخذش الخمله، ما كتشد لا خمله لا والو، واخا هي شوية في هذا اللون ما كتبغيش تكرفيس. مزيانه هذيك. هذه هي اللي خديت. شحال دابا داير الثمن ديالها؟ هذيك دايرة ما بين 200 درهم حتى 250 درهم. انا خديتها 250 ديك الساعات، دابا راه جاية تقريبا شي 8 شهور باش خديتها. وكاين فيها الاخرى شي شكل اخر دقيق على هذيك. دايرة بحال هذه هي، شفتيها؟ بحال هذه هي، وراه نفس الشوفه ياك، دايرة 180 درهم. 180. ها انتم كتشوفوا البنات، يعني الا شفتوا ما بين هذيك وهذيك ما غاديش تفرقوا، ولكن فيها اللون حتى فيها، ولكن هذه خفيفة على هذيك، هذيك خفيفة عليها. في الهزة وداكشي خفيفة. وحتى هذيك محفره، هذه لا ما محفراش هذيك يزوقها من هذه، يزوقها. اللي محفرين هما هادو، بحال هادو هما. هادو شحال دايرين هادو؟ زوينين، ما بين 200 درهم 230 درهم، واثمنه مناسبة والله العظيم. انتم كتسمعوا البنات، مول المحل هو اللي كيعطيكم الثمن. هذه 170. كاين بحال هذا البولي هذا 200 درهم هادو. كاينه هذه 160 درهم. 160. الثمن ديال اخر ثمن ديال البيع. ما تيتقاد تعاود ان شاء الله، ان شاء الله. كاينه بحال هذه هي، كاينه من 170 درهم حتى 230 درهم، فيها ال qualité حتى هي. كاين بحال هاد لاونتي هادو، هادو شوية مصوفين على هذيك ياك، 180. كاين بحال هادو غلاط، شفتها؟ هادي راه غليظة، دايرة 300 درهم، كاينه 350، كاين على حسب العموريه ديالها. عرفت. كاين حتى 200 درهم. ها هو ال gris ديال ها هو ال gris ديالها. راه هذا هو اللي عندنا حنايا، هذا هو اللي خديت انا، هذا اللون هذا. ماشي هذا زوين. انا عندي في الطلامط اللون ديال كاين هادو العناصر هادو. هما ب 200 درهم. اصحاح هادو ما تشدوا لا خمله لا والو. فيهم بحال الشوني هنا. انا دابا كلشي ما بقاش كيزعم على شي حاجة اللي كتشد الخمله كيكبسوا. كاين بحال هادو. كاين بحال هادو دايرين 120 درهم. هما فيهم النوع. هما ما كيشدوش الخمله. لا ما كيشدوش الخمله. وكاين هذا الشيء ديال 80 درهم. عرفت هادو. ديال 80 درهم. ولكن حتى ما كاينش. كاين هاد الروانه هادي. كاين بحال هادو. كاينه كاينه من 150 درهم حتى 200 درهم، ما بين 150 و 200. زوينين على حساب العموريه. وكاين هادو من 100 درهم حتى هما حتى 150 على حساب الكلام. وانتم البنات غير اللي ما بغاش يفرش اثمنه مناسبة. فيهم هذا، فيهم الموطا، فيهم beige ال marron، فيهم الاحمر، فيهم ال bleu marine. زويونين تبارك الله، كلشي زويون. كاين هذيك الزواقه شوية بلديه، هاد الحمراء حتى هي بحال الخضراء، هذه اللي فيها ال bleu marine وفيها هذه راه ب 120 درهم. مزيان زوينة هذه. شوفي داك كاين هاد ال gazon هذا حتى هو ب 120، وفيه شي حاجة ديال 90 درهم، فيه ديال 100 درهم. ايوا تبارك الله. كاين المخيطات العاديين ديال 50 درهم، كاين داك الشيرفليكس حتى هو كاين ديال 60 درهم، كاين ديال 70 مزيان، كاين 80 مزيان والله الا. وكاين داك ال simple راه هو هذا ال simple ما بين 80 درهم حتى 100 درهم على حساب ال qualité ديالو. زوينين. كاين هادو ديال الحمام شفتيهم؟ شفتهم. هادو 4 pièces. شفتهم. هادو 4 pièces. شحال كيديروا هادو؟ 120. 120 مزيان. 120 درهم. شنو كيفاش 4 pièces؟ واش فيهم جوج من هادو؟ فيهم جوج من هادو. عاد هادي دائريه. فيهم هادي وحده. بحال الشكل هذاك اللي عندنا. فيهم اللوينات، كاين هاد اللون بلاتي، وكاين هاد اللون ها هو، وداك اللون الاخر، وكاين هاد اللون ال rose، كاينين كاع اللوينات. واحد المرة زوينين تيهزوا البرودة. شحال دايرين هادو؟ 500 درهم، كاين 600، كاين 700، كله والثمن ديالو. ديال بيت نعاس البنات. شحال دايرين هادو؟ دايرين 700 درهم الوحدة. زوينين. ثلاثة مزيان. شوفي هادي، هاد الكرونه كتكون عرفت وسط هكا بين شنو سميتو. شحال دايرة هادي؟ 400 درهم. في الفوطويات تتجي هكا الوسط مع شي طبيله، ما بقاش شي حاجة اللي كبيرة كتجي عاوتاني بين الفوطويات. زوينة الصراحة. كاين الشكل ديال الموكيت ها هو. وهاد الناموسيات هادو كيتصاوبوا، هادو ديال الناموسيات ديال البلاصة هادي، اللون ديال البلاصة هادي، فيهم هما اللوينات ديالهم، فيهم هذاك زوينين هادو، فيهم هاد اللون. هادو هما اللي خارجين دابا. زوينين مزيانين واقتصاديين. تلقاي ناموسيه ب 700 درهم. صافي غادي نضرب لكم غير دويره في المحل باش يبان لكم كلشي. تقريبا ماما راه جاوبتكم على كاع الاسئلة اللي سولتوها على الاثمنه ديال الزرابي. راه عنده حتى الماطلات حتى هما. هذوك les couvre-lits هادو. لا هذوك les couvre-lits راه هما اللي حتى هذوك couvre-lits. شي واحد اللون زوين راه هو فينا وراه داك اللي فيه اييه. سميتو شحال داير الثمن ديال هذاك؟ 180. les couvre هذوك les couvre-lits شحال دايرين؟ couvre-lit كاين 200 درهم، كاين 250. هذاك اللي فيه داك الموطاغ مع الكحل شحال داير؟ داك ال doré 300. زوين هذاك. راه فيه راه هما اللوينات. كاين راه هو في الكرونه. فين هو؟ عجبني الصراحة هذاك الذوق زوين. هما طلبوها مني، قالوا ماشي. هادو باقيين جداد. هادو بوليستر هادو. ما كيهبطوش. هما استعمال غير شوية وصافي. زوينين. شوية moyen، المهم ما تيقضي بهم الناس الغرض غير يكون. هذا الشيء اللي كاين، كل واحد كيمشي على جهة. شحال داير الثمن ديالهم؟ 270 درهم. 270. ها هما 270 درهم الوحدة. مطلب. هادو شي حاجة مزيانه، ما كيتحفروش هادو، ما كينزلوش. لا، هادوك ال couvre-lit ديالهم هادوك دايرين 1000 درهم ديال البلاصة. هادو كلهم ديال بلاصة وحده. المخيبات. هادوك مخاد هادوك. زوينين. مخيبات. شحال دايرين؟ دايرين 50 درهم، 60 درهم، كاين على حساب. زوينين. قطن من الداخل. كاين هادوك ديال الوليد هادوك. والمهم هذا هو الفيديو ديال اليوم. انا مادام نتوما طلبتوا مني باش نعاود نرجع للمحل، انا راهن الاشارة ديالكم. انا جيت والسيد حتى هو الله عمر ليه الدار، يعني قال لنا الاثمنه ديال كل حاجة، واللي بغات شي حاجة راه غادي نخلي نمره التليفون ديالو في التحت ديال الفيديو، اللي بغى يتصل به ولا شي ولا يجي يتقدم من عنده. يعني راه الاثمنه جد مناسبة والله العظيم. وكنقول لكم خليتكم على خير حتى الفيديو قادم بحول الله. مع السلامة. بنات، ها هي la carte visite ديالو، ها هو فين جا، سوق الخميس، راه الرقم دار البر والاحسان رقم 35 امرشيش مراكش. المهم اللي خصاتها شي حاجة هذا هو العنوان.